خلص يلا يلا شكرا. حكينا مع هشام، احنا حكينا مع كبار مشان هيك. يلا خير ان شاء الله. بس والله حكيت النكبة بتعنيني، متنا من حياتنا، راحت بلدنا، من يعني تركنا بلدنا، تركنا وطننا، شتتنا، الابن الاب راح، كله هذا راح لهون، راحت عاداتنا اللي كنا يعني راس شيء يعني كلها راحت، ما عاد فيه. تركنا بلدنا، تركنا بيوتنا، كنا عندنا اراضي نفلح ونزرع. آمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يوم النكبة هو يوم خروجنا من فلسطين. طبعا هذا يوم عزيز علينا وغالي على قلوبنا الفلسطينية كلها، واحنا كل سنة بنحتفل بهذا اليوم لأنه شيء ما بنتسى. تهجرنا وتعذبنا وغدرت فينا الدول العربية. اللي طلعنا، يوم طلعنا هاي طلعنا شتاء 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 شتاء، كب كب من المجتمع. فاتوا بالليل علينا، فاتوا بالليل على البيوت وطلعت الناس، شيء كثير اجوا، شيء بكثرة فاتوا علينا. صار كل واحد عنده بنت، عنده ولد، شيء يهرب. طلعنا بالشتاء لا أواعي ولا أغراض ولا أي شيء، ولا شيء بالمرة. توصلنا حدود سوريا فتنا. كانوا يهود، مو ليلة ما فاتوا علينا، بالأول شي شهر يجوا بالسيارات ورشوا بالشوارع وهن ماشيين على الناس. كل يوم كل يوم كل يوم، كل يوم. لا آخر يوم اجوا بالليل فاتوا البلد. يمسكوا الرجال اللي على طرف بعيد بالشارع، يمسكوه وياخذوه. قالوا لنا اطلعوا اسبوع وبترجعوا، بس طلعنا وما عادش رجعنا. الناس تركت ذهبها، تركت أموالها، حتى في بعض منهم تركوا أولادهم بفلسطين على أساس إنه أسبوع ونرجع، لأنه كان في طيران عم بقصف، العالم طلعت تحت الضرب والحرب والقصف، يعني بحالة تعيسة طلعوا الفلسطينيين. فياما ناس تركت أموالها وتركت أولادها، وإجينا على حدود لبنان. جينا على حدود لبنان، قعدنا فترة بسيطة، لإجت ال UN طبعا وأعطتنا خيم، قعدنا فيها لوقت محدد لبين ما شكلوا المخيمات وبلشت العالم تبني شوي شوي. كانوا يمسكوا الزلمة يكربسوه هيك بالحديد ويزتوه بالبحر، بالبحر، بحر الطبرية، عشان يموت ما يبين، يدوروا عليه أهله ما يبين. كثير حاصرونا بالليل، فاتوا علينا، فاتوا لعنا بالليل. تسمحني نادوا قديمة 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 اليهود، اليهود إيه، يفوت على البيت، نادى اللي نايم يقتلوه واللي ماشي واللي بالحارة واللي كلياته ما خلوه، تموا لحتى هددوا العالم كلياتها من هناك. اجينا لهون لا بيت لا سكن لا أهل. يوم على يوم لو طالت الفرقة. بحس أرجع على بلدي، على يصير لي بيت، أحس إلي أهل، إلي ناس حوالي مثلي مثلهن، مو هيك لاجئة، لا إلي هوية لا إلي شيء، لا ضايعين، ما في، ما إلنا بلد، ما إلنا هوية كمان. I feel there's nothing like.